Au contraire, moi je respecte beaucoup les supporters, je peux pas mentir. ما نجمش نقعد هنا باش نقعد انا نكذب على الناس oui ما كان والو، ما نقدرش، je peux pas. انا je respecte les supporters, je respecte, c'est un grand club. نعاود نقول il mérite mieux que ça, mais je peux pas. انا ما نقدرش، مانيش انا باش ندير هنا نستنى salaire ومن بعد قال خاطيني. لا لا خويا، si j'assume ma responsabilité, je l'assume 100%. تاع عمل انا je peux pas me permettre باش نخلي n'importe qui recruter les joueurs. ال joueur اللي نجيبو زمان نجيبو متاكد منه باش نجيبو، انا نتحمل المسؤولية تاعو. ما dicte pas ce que je dois faire في خدمتي. هذاك واحد ما يقول لي شكون تجيب ولا شكون تنحي ولا ما ديرش. هذا الشيء يعرفوه معايا انا، هذا ما كان. Et tout ça, je le fais pour l'intérêt تاع l'équipe, ni plus ni moins. عاشوا العام اللي فات مشاكل تاع l'équipe، شافوا recrutement كي داير، شافوا المشاكل، شافوا la situation تاع l'équipe. On peut pas refaire les mêmes erreurs. هذا ما كانش واحد يفرض عليا joueur وما كانش واحد يسيني joueur كاع، هذه ما كانش منها. هذه نعطيك un exemple. Maintenant كاينه خدمه، انا مسؤول sur le plan technique, soit sur les joueurs, staff technique تاعي. انا entraîneur تاعي ما يتمشى على حساب الشيء اللي نطلبوا منه، ما يقدرش يخدم معايا، parce que هذه هي الخدمه. هذه on peut pas. في الخدمة ماناش صحاب، en dehors du terrain انا صحاب، mais في الخدمة ماناش صحاب. انا في الخدمة j'ai pas d'amis، ما عنديش صحاب يا خويا، لا اكثر ولا اقل.